توصل للمنطقة تكثر قهاويها، كلاش وحرموها جا وين نقضيها؟ كلاش وحرموها والروح محترقة من قد السهر، عيني عين صبحت زرقة، وياها بد ما حسبت فرقة، مثل أم وطفل والتعب مال سنين، بعد ماكو دعم لا بيقة لا تنين. أمت عيني عليكم، أمت عيني عليكم يا الكلاشيين، كل من قضى عمره بقلعة يبنيها، كلاش وحرموها جا وين نقضيها؟ كل من قضى عمره وروحه متندمة، بعد ماكو حرب وتجهز الهجمة، ولا تنين يدعمك لو جبت نجمة، ولا قلعتك واحد هاجم عليها، كلاش وحرموها جا وين نقضيها؟ بعد ما حد يقلك خل نسوي كلان، ولا طور الساحر واترك الجدران، ولا تنتظر عامل للصبح سهران، ولا بكلان عركة وطردة تاليها، كلاش وحرموها جا وين نقضيها؟